نتحدث عن الأشخاص الذين يعانون من الشخير والمعرضون للاختناق النومي. ما هي أسبابه، مضاعفاته، وكذا التشخيص من هذا المرض؟ أسئلة وأخرى سيجيب عنها ضيفنا الدكتور مراد بالغازي، طبيب في أمراض النوم واليقظة. أهلا بك، شكرا على حضورك معنا صبيحة اليوم. نعم، بداية دكتور، لربما العائلات الجزائرية يعني في كل عائلة نجد واحد يعني من الأفراد يعاني من الشخير. يعني احنا نعرفوا وش معناتها الشخير، لكن اللي ما نعرفوش أنه الأشخاص اللي يعانوا من الشخير هم معرضون للاختناق النومي. يعني لو تعرف لنا الاختناق النومي. صباح الخير، شكرا على الدعوة. مرض الشخير هو مرض كان غير معروف في 30 سنة يعني اللي فاتوا. هذا المرض الشخير ولا يعني معروف في الجزائر واحد 10 سنوات حتى ال 15 سنة الأخيرة. الناس اللي متعرضين للشخير كان يقول لك ما قبل إنسان أنا نشخر عادي، نعم، شيء عادي، راني عيان، خدمت بزاف، لربما ما رقدش مليح، يعني ما رقدش مليح، هو لا ربما ما رقدش مليح، لا ربما يعني حتى طريقة النوم، يعني طريقة النوم يعني تساهم يعني في الشخير هذا. يعني إذا كان ما رقدش يعني على الجانب الأيمن أو نولي للشخير هذا. نعم. الشخير هذا نلاحظوه يعني هو عبارة عن ان فيبراسيون، يعني في الفم، في نعم. مؤخرة الفم تاع لو فوال دو بالي ولا لويت افيك لو فارنكس. هذوما عضلات مع الفم، مع عضلات اللسان، يعني تقدر تحدث دي فيبراسيون. هاد لي فيبراسيون يسموهم يقول لك راه يشخر، هذا الانسان راه يشخر. لكن المشكل الكبير ما هوش في الشخير بالذاته، راهو وش ياتي من بعد الشخير اللي هو الاختناق النومي. الاختناق النومي يعني انسان كي يحبس من الشخير، يا كاين يشخر شويه، كاين يشخر متوسط، كاين يشخر بزاف. انسان عندما يشخر وين يديرونجي الزوجه تاعو ولا الزوج يديرونجي الزوجه تاعو، او شخير او مشكل. الانسان اللي يشخر وين يسمعوه من الغرفه المجاوره ولا مام حتى الجيران يقدروا يوصلوا يشكيوا من هذا الانسان اللي يشخر. هذا شخير حاب يقول ولا شخير مشكل. خاطر الشخير هذاك الخفيف ولا ما كانش اشكال لاخاطش ما يؤديش الى الاختناق النومي، ناتج عن تعب عن تعب ولا عن تعب، يعني نرقدوا على الظهر ماشي على الجنب، ولا الانسان هذاك جست ينقلب على الجنب الايمن الايسر يقدر يروح له، مام ولا في قعد ما يقعدش بزاف. انسان وين يقول الزوجه تاعي ولات ما ترقدش في الشومبره تاعي مع زوجة تاعو، الانسان وين ولا الزوج ولا ما يرقدش في الشومبره، دونك هنا ولا مشكل كبير. يقدر يؤدي هذا كما قلت لك الى اختناق في النوم. والاكسجين يولي ما يجوزش منيه للاعضاء المهمه في الجسم تاعنا، هي القلب اللي هو ان بومب اللي يقدر يوصل الاكسجين الى كل اعضاء الجسم، من بينها المخ. هو العضو الثاني من بعد القلب اللي حساس جدا لنقص الاكسجين. دونك القلب يقدر يسفري، يقدر يتعب، يمرض، ويقدر يمرض المخ كي يمرض حاب يقول الانسان يولي تعبان في النهار. نعم، ما يقدرش يؤدي الوظيفه تاعو في النهار. القلب يقدر يمرض، يقدر تصرى له الانسان في الليل مشاكل تاع يعني لا طونسيون، مشكل تاع انوبستركسيون، يعني الشريان تاع القلب يقدروا ينسدوا، انسان يقدر يصير له مام ضغط ماشي الدموي برك، مي لي زافيسي، يعني جلطه في المخ.
والجلطه في القلب يعني من بين الامراض اللي يقدروا يصراو، والمريض ما يفيقش لهذه الاشياء حتى يولي سي تروطار، يعني خلاص فات الحال. يعني ليس بالضرورة كل من يشخر معرض للاختناق النومي. بالطبع بالطبع، ليس كل من يشخر معرض للاختناق. كما قلت درجات الشخير كي يكون كبير، كي يكون الشخير هذا يزيد عن حده وين الانسان يديرونجي يهجر المكان اللي ينوم فيه، ينتقل من غرفه الى غرفه واحده اخرى باش ما يديرونجيش مام الاولاد، ما قلت لك حتى الجيران يقدروا يسوفريو. نعطي لك يعني هذه قصه ان في الاوتيل، حتى في الاوتيل بعض الاوتيلات نسمعوا هذا الانسان هذا يشخر بين يديرونجي مام لو فازان تاعو. على هذيك لي زوتيل ماتنا يسون دوتي يعني دي تريك تري سوفيستيكي، يعني فونيك وين باش ما يجوز الصوت كاين وين يخرج هذا الصوت وهكذاك ويخرج. دونك يعني انت تيماجيني الحد ولا القوه تاع الشخير هذا. يعني دكتور، هل فيه نسبه كبيره من الاصابات؟ وما هي الفئه الاكثر عرضه، فئه النساء ام فئه الرجال؟ يعني لاحظنا على حسب الإحصائيات أن الرجال هم المعرضين أكثر لمرض الاختناق النومي. نعم، كيف ذلك؟ الاختناق النومي، والنساء أقل عرضة. نعم. يعني هناك بعض الدراسات اللي تقول أن المرأة عندها وقاية بفضل الهرمونات، عندها هرمونات يعني توقيها من مرض الاختناق النومي من أكثريتها من الرجال. لكن بفضل يعني بفعل المشاكل الصحية اللي تتعرض لها المرأة اللي هي البدانة، أصبح يعني نقدر نقولوا أنها يعني نأخذ 7 رجال إلى 5 نساء. يعني هاوليك يعني البدانة 4 نساء. لها البدانة في بعض في السن 50 سنة يعني المرأة تفقد هذيك الوقاية الهرمونية. نقدر نقولوا هذا هو التحليل يعني الطبي، تفقد الوقاية الهرمونية، فتصبح يعني كما هي كما الرجل معرضة لمرض الاختناق النومي. نعم. لكن الرجل قلت لك معرض الأكثر ما عندوش هذه الهرمونات. دونك البدانة تدخل ثاني كم سبب من أسباب الاختناق النومي عند الرجل وعند المرأة من بعد. نعم، لو تحدثنا يعني أكثر عن مضاعفات هذا المرض. مضاعفات المرض عندما يعني الإنسان يشخر ان سيرتان مومون، يعني في وقت من الليل من الساعة 12 إلى 5 صباحا، يعني هذا هو النوم الثقيل. من الساعة 12 منوي إلى الساعة 3 صباحا النوم الثقيل يسمى النوم الثقيل. يعني بريدومينونس كاين فيه نوم ثقيل بزاف. من الثالثة صباحا إلى الخامسة 5 ونصف صباحا السادسة يدخل السومي بارادوكسال. هاد السومي هذا باسكو النوم تاعنا يعني سي دي سيكل فترات. عندنا كل سيكل من فيه ساعة ونصف من النوم. وعندنا كل إنسان يعني يرقد 4 سيكلات في 4 إلى 5 إلى 6 سيكلات في كل ليلة. عندما يوصل الإنسان للسومي بروفون، يعني ميم أنت كزوجة يعني للمريض قدامك يقدر يشخر في وقت معين، تلاحظي أن الشخير هذا حبس. يعني الإنسان كي يحبس من الشخير حاول تم الخطورة، حاول تم لداء الاختناق النومي. لاخاطش في بعض الحالات واش نقولوا من بين الأعراض تاع هي اختناق، يعني يلاحظ الزوج ولا الزوجة أن المريض اللي قدامه أن في بعض الأحيان
يقوم الإنسان ب il s'arrête de respirer يختنق في النوم. أب الأكسجين هنا ما يجوزش، كي ما يجوزش الأكسجين أو القلب هنا اللي يبدا يسوفلي، والمخ يمد إشارة للمخ، لاخاطش الإنسان ولا قاعد يشخر ولا قاعد هكذاك مختنق ما يقدرش يحب يقول راح يموت. دونك لازم يفطن. هناك فطنة صغيرة نقولوا لها دي ميكرويفاي، هذه الفطنة الصغيرة في المخ، لكن الإنسان ما يشعرش بأنه فطن. دونك دي ميكرويفاي، هذه الفطنات الصغيرة كل شخير من بعد إنسان من بعد ينوض. هذيك الفطنات الصغيرة بدرجة 30 ثانية 40 ثانية تاع الاختناق، والفطنات الصغيرة اللي تاع 10 ثواني كي نحسبوها كاع بفعل يعني انورجسترمون، يعني مكنه نمدوها للمريض، راح نلاحظوا باللي كأنه اختنق في الليل 400 مرة 500 مرة. وهذا الاختناق يساوي كم؟ كأنه نام ساعة في الليل، 2 ساعات في الليل. هاد 2 ساعات هل هي كافية؟ أن الإنسان له لازم يرقد، كل إنسان أنت وأنا لازم نرقد في كل ليل. في الليلة تاعنا لازم تقدر ب7 ساعات إلى 8 ساعات كل ليل. عارفين أنت إنسان يرقد ساعة ولا 2 ساعات في كل ليلة، إنسان غير عادي، راح يقوم بأخطاء يعني كبيرة في النهار. من بين الاختناق هذا، من بين الشخير اللي يعتبر عارض من الأعراض من الاختناق إلى يقدر إنسان ينوض يحس روحه جاف. ينوض يعني مختنق بصفة يعني يهرب، يحوس على الأكسجين. أين هو الأكسجين؟ وكاين بين أعراض واحد أخرين أن إنسان يقدر ينوض يروح للتواليت بزاف. غير عادي أنك تنوض ما عندكش سكر، ما عندك، تنوض تروح للتواليت بزاف. الفو كونسولتي، لازم الإنسان يشوف طبيب مختص في النوم في هذا الشيء. كاين أعراض واحد أخرين أن الإنسان يقدر يكون عنده مشكل في لا سيكسواليتي اون فات بريف. دونك هادو هما الأعراض يعني المهمة. ومن بين الأعراض المهم جدا أن الإنسان يحس بالنوم في النهار. يحس النوم في النهار. كي يحس في النوم في النهار غير عادي، يرفد الطوموبيل تاعو، الفيكول تاعو، يروح يقضي في المارشي، يدير اكسيدون في ميم با 2 كيلومتر. مشكل كبير. نعم، تحدثنا عن خطورة تأثير الشخير أو الاختناق النومي على الشخص. لو تحدثنا أكثر عن هذه الخطورة خلال الفترة الصباحية. يعني الخطورة تكمن في الفترة الصباحية أن الإنسان يحس بأنه لم يشبع النوم. لما ما يحسش أنه يحس أنه تعبان فشلان، يحس أنه ماذا به يزيد يرقد أكثر. الخطورة تكمن أنه تكون في الأخطاء في الميدان العمل تاع الإنسان. أنه ما يكونش اون فورم، ما يكونش يقوم بأخطاء يعني لدرجة أنه ما لازمش يقوم بها. يعني سي دي ريفلكس اللي كان عنده ويديرهم كل يوم في يوم من الأيام يحس بهذا لي ريفلكس أنه راحوا له، ما عندوش القابلية، ما يكونسونطريش مليح، ما ينسى بزاف، يولي ينسى بزاف. هذه الأعراض هذه مشكل كبير يعني على الإنسان. لازم يكونسلتي. حتى حوادث المرور اللي هي المشكل الكبير عند الناس كما هادو اللي يسوقوا يعني شاحنات في البلدان يعني المتقدمة قبل تقديم رخصة سياقة لبوالور. شاحنات يجوز المريض يجوز إلى طبيب مختص في أمراض النوم، وين يدير له تسجيل وتشخيص المرض، وين يقدم هاسكو هذا الإنسان راهو قابل أنه يسوق
الشاحنات نعم. الثقيله ام لا. دونك على هذيك احنا يعني نتمنى ان هذه الاشياء تكون في المستقبل. الاولاد نعم. يعني نجوزوا للاولاد ولا حبيتي في نعم في بالحديث ثانية؟ عفوا بالحديث عن الأطفال الشخير لما الطفل يشخر عند النوم قد يكون هناك إشارة لأمراض خطيرة أليس كذلك؟ إشارة لأمراض خطيرة نعم. يعني يقدر يكون عنده نغانغ يعني كما يعني نقولوا. بارك الله فيك. نعم. الشخير عند الولد يعني هي اختصاص مختلف عن نعم. الاختصاص عند الكبار. الأسباب المؤدية إلى اختناق في النوم عند الطفل هو لي فيجيتاسيون، النغانة. نعم. مثلا طفل عندما يعني نوصل رسالة للآباء. نعم. ولدك يشخر، ولدك يرقد فمه محلول، ولدك ما يهدر هكا وليو باش خلاص كمل يبقى فمه محلول ولا فمه مفتوح بزاف يعني ولا مفتوح شوية؟ في النهار، مفتوح في النهار ولا أثناء النوم؟ مفتوح في النهار نعم. أو في النوم. نعم. أثناء النوم لماذا راح يفحل فمه؟ لأن الطفل الأنف تاعنا ما هو العضو اللي يؤدي وظيفة تاع التنفس في الليل. قليل وين يدخل التنفس من الفم، لكن عندما نلاحظوا أن الولد تاعنا يشخر والتنفس ما عند الكبار يولي تنفس فمي من الفم، هذا خطر. هذا الطفل لازم يعرض عن طب الأطفال أو الطب المختص في أمراض النوم، من طب الأطفال يعني يعرف هذه الأشياء. يعني وش يكون يعني ناتج عن فتح الفم؟ ناتج عن فتح الفم أن الوظيفة تاع الأنف لم تؤدى بكامل، يعني احتمال عنده احتمال أنه يكون اختناق في النوم. لكن انت ما تشعريلوش. هذا الولد راح يرقد وينوض في الليل وانت ما تفيق، والاب والوالدين ما يفيقوش لهذه الاشياء. دونك على هذا الشيء لازم الطفل يشوف طبيب مختص. نعم دكتور، لو نتحدث عن كيفية التشخيص أو تحدثنا عن طرق العلاج، يعني هل يمكن علاج الشخير أو الاختناق النومي؟ تفضل. من الأعراض يعني من الأعراض تاع الاختناق النومي قلنا أن الإنسان يحب يرقد بزاف. نعم. يحب يرقد. هاد الكثرة من النوم ولا لو بوزوان باش يحب يرقد المريض. نعم. هذا راح يكون في النهار. وكي يكون هذا المشكل، هذا لو بوزوان تاع يحب يرقد في النهار، مشكل كبير. لازم نقولوا هذا الانسان واش الحاجه اللي خلاته انه يحب يرقد في النهار. يعني كانسان لي زادولت، يعني الانسان لادولت اون جينيرال، ذكر ولا الانثى، كي يجي يحس بهذا الاحساس انه يحب يرقد في النهار. لازم نبحثوا اسكو في الليل رقد بكري، اسكو ما رقدش بكري، اسكو يرقد في الوقت المناسب، اسكو هو انسان اللي يحب يرقد على الزوج تاع الصباح ولا الثالثه صباحا. غير عادي ان انسان يرقد على الثالثه صباحا، ينوض من الصباح، ينوض يعني اون فورم، ينوض في كامل دكتور فقط يعني نظرا لضيق الوقت، يعني لو كان تحدثنا في عجاله على طرق العلاج. طرق العلاج نعود لها ان طرق العلاج كي يكون شخير خفيف ولا نقدروا نعالجوه بصفه، يعني كاين دي زاباراي نقدروا نوضعوهم في الفم تاع الانسان. كي يكون هذا المشكل كبير، كاين دي زاباراي مكانات. هذه المكانات مخدومين يعني سبيسيالمون بور الناس هذوما اللي عندهم الاختناق في النوم. من بين هذه المكانات تمد تحس بالشخير، تحس بالانسان انه ضاقت فيه النفس. يعني صار له اختناق في النوم. هذه المكانه ترمي له شويه هواء، هذا الهواء يخلي المجاري التنفسيه لي فاير يعني سوبيريور هادو يخليهم محلولين
طول الليل بدون انسان ما يختنق، والاكسجين يجوز مليح، والوظيفه تاع المخ يوصل له الاكسجين كما يلزم. دونك الانسان يكون اون فورم في كل يعني نعم. ولما قواه يكون الانسان يعني في النهار. المنزل، يعني كيف يعالج نفسه يعني؟ في المنزل يعني حد الان هذو هما المكانات. بعد نعم. التشخيص انسان يروح يشوف طبيب مختص في الامراض، يعني لازم الشخص يتوجه للطبيب، الطبيب المختص في امراض النوم واليقظه. كاين مكانه هي اللي قلت لك كما قلت لك دوك تحسب شحال اختنق الانسان في الليل، وثم نعطوا له هذه المكانه هذه. لكن هناك ثاني تداوي بحوايج واحد اخرين. كالانسان اللي عنده بدنه لازم نمدوا له الريجيم، لازم الريجيم. كاين الشيروجي، كاين نقدروا نديروا مام عمليات جراحيه للاستوما، للمعده، وين نصغروها باش ما يدخلش الماكله بزاف للناس اللي عندهم شراهه في الاكل. نعم. وبالنسبه للاطفال يعني دكتور؟ بالنسبه للاطفال كذلك الجراحه عند الاطفال هي احسن حل للطفل. نحوا له النغانه، نحوا له لي زاميدال ولا يسموهم الكراجم. كي نحوا له الكراجم ونحوا له النغانه الطفل يصبح ما شاء الله. يعني نحكي لك هذه ثاني، ان الطفل وين وضعناه بالمكانه يرقد بها ما بيد يدير العمليه الجراحيه. كي دار العمليه الجراحيه من النغانه والكراجم ولا طفل عادي عادي خلاص. دكتور بالغازي، شكرا لك على كل هذه التوضيحات، وشكرا لحضورك معنا. شكرا. ابقى فقط معنا.